السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم من جديد في قناة رحموني ديجيتال. اليوم إن شاء الله عدنا لكم من جديد، وغادي نوريكم واحد الفيديو إن شاء الله هي كيفاش دير أول حملة إعلانية ديالك خطوة بخطوة إن شاء الله. فإذا كنت كدير COD ولا ال affiliate ولا dropshipping، فالفيديو ضروري ضروري ما تتبع الفيديو خطوة بخطوة باش تفهم ان شاء الله، باش تحقق اول مبيعة ديالك. اذا باش تنجح هذه الحملة الاعلانية شنو خصنا؟ اول حاجة خصنا المنتج، ياك؟ كتوفر المنتج. حنا المنتج مثلا، حنا المنتج هو هذا حنا اللي اخترنا دابا، ياك؟ هو هذا المبيض الاسنان، شريط تبييض الاسنان. ثاني حاجة شنو غادي نحتاجو؟ غادي نحتاجو واحد صفحة فيسبوك، okay؟ فيسبوك يعني كتكري منه واحد الصفحة اللي عن طريقها غتلاقى الاعلان. ثاني حاجة يكون عندك حساب اعلاني، يعني ال ad account يكون عندك مليني باكات وكلشي. و شنو اخر مازال نحتاجو؟ donc غنحتاجو واحد الموقع الكتروني بحال هيدا، كان موقع ولا صفحة تهبط لي كان عندك، مهم مزيان. ونحتاج واحد الأداة أخرى باش تعاوننا حتى هي شوية، هي ChatGPT، باش تعاوننا شوية في شي حاجة، شي ad copy ولا شي كتبو شي حاجة تساعدنا فيها. صافي. وغنحتاجو واحد جوجل مثلا باش نفتشو على التصور ديال المنتوج، ولا بغينا المنتوج اللي نعمقو فيه نفتشو على التصور ديالو والوصف ديالو. donc اخوان غنبداو على بركة الله. اول حاجة غندخلو ال Ads Manager ديالنا، ياك؟ donc كنمشيو ل create هنا باش نطلقو الحملة الاعلانية باش نبيعو. حنا شنو خصنا؟ حنا ما عندناش الغرض دابا في ال lead ولا في، ما عندناش الغرض في ال lead ولا في l'engagement ولا حتى ال lead مزيانه، بحال l'engagement ولا trafic ما عندناش فيهم الغرض. donc غنمشيو لل sales، ال sales نتاعي، okay؟ نمشيو لل sales، شي continue. حنايا بغينا نبيعو، ما بغيناش التفاعل. خصنا تفتحنا الواجهة هادي. او دوكا اخوان ضروري يكون عندكم بيكسل، فهمتي؟ من احسن يستحسن يكون عندك بيكسل باش تعرف راسك فين ماشي. اذا ما عرفتيش البيكسل رجع الفيديو اللي قبل هذا، غتصيفط البيكسل ان شاء الله وتبعوه غتعرف. المهم continue. donc voilà تفتح لنا الواجهة د ال campagne هادية، كتبو فيها داك سمية داك المنتوج ديالنا. حنا المنتوج عندنا 3D light وقيلا مبيض. المهم كتبو هادي باش نبقاو عاقلين عليه والسلام، فهمت؟ ماشي على شي حاجة ضروري كتب لنا شي حاجة باش تبقى عارف الحملة الإعلانية ديالاش. يكون عندك مثلا 10 حملات إعلانية باش تميز بيناتهم خص يكون عندك واحد الاسم. خليوها شي هذا كيما هو ونمشيو next. نستناو حتى تفتح. كنجيو هنا كنكتبو ديك السمية. connexion اليوم ضعيفة شوية. هيا راهي ما تفتح هادية. هنايا غنمشيو عندنا ما نديرو هنا. هنايا غنمشيو لل website، حنا كنبيعو عن طريق ال website، صافي. اختار هنايا website، ضروري website، d'accord. هادي هي، خليها هكاك كما هي. هنايا كاين البيكسل ديالنا، يعني البيكسل اللي هضرتكم عليه ضروري خصو يكون هنايا. هذا هو البيكسل. Conversion event، نجيو هنا purchase custom conversion. المهم هذا نفس البيكسل والسيرف، donc نخليو هادشي هذا كيما هو. نزيه standard، هاد الواجهة هادي بلاش. نجيو هنا لل budget، conversion، نجيو لهنايا add to cart، هنايا اختار purchase. Okay، conversion event كتفتح لك الواجهة هادي، كتجي purchase يعني للبيع، صافي. Cliquer purchase، خليها هكاك واخا. خليها هادشي كما هو. نجيو هنايا نشوفو ال budget ديالنا. ال budget نقدرو مثلا الا كنا في المغرب ولا خارج المغرب، الا كنت غتبيع خارج المغرب يعني خصك $5 ضروري. في المغرب يمكن لك تبدا ب$2، فهمتي، يعني ماشي مشكل $2، عشان تقدر نعطيك مثلا هناك كتشوف تاع فكرة ال conversion، تقدر نعطيك مثلا من 4 حتى 11، من أحسن نعطيو $5. يعني إلا كان عندك راس المال مزيون أحسن نعطيك $5 في النهار. Okay، هنايا فوقاش غادي تبدا؟ ابتداء من 28، 28/5، الساعة كتبدا ديما نحاول نعطيو 12 الليل فوق. Okay، ديما 12 الليل. حنا مثلا الحملة الإعلانية بغينا يوصل واحد النهار وتوقف، بغينا نعطيوها سيمانة مثلا. Okay، نجيو هنايا تخلي هنايا custom، هنايا عندك مريقلة بغيت 14 يوم، حقنا خليها custom، نوقفوها لراسنا مثلا، توقف لراسنا حنا نحددو التاريخ اللي غتوقف فيه. كتجي هنا 28، حنا غنوقف مثلا، نقولو مثلا نوقف 10 في شهر 6. Okay، ديما 12 الليل. هنايا localisation، عندنا المغرب مثلا هنايا، نقدرو نختار مثلا شي مدينة، المدينة اللي بغينا ننتقل فيها الإعلان، مثلا نشوفو طنجة مثلا. نطلقو مثلا في شي مدينة بوحدها. Okay، région، ها هي هنايا. نبقاو مثلا حنا غير في طنجة. Okay، ها هي طنجة بوحدها، صافي. حنا الإعلان ديالنا خاص بالناس طنجة، صافي. نخليوه كيما هو، نجيو next. صافي دابا حنايا جينا لهنايا ياك. دابا هنايا باش هذا ال ad set ال ad، صافي نجيو هنايا كان produit ديالنا، نزيدو نكتبو السمية ديالو هنا 3D light. OK، هذا هي الصفحة ديالنا اللي غنطلقو فيها. هذا يقول لك هنايا يقول لك مثلا تكونيكتا في انستغرام، فهمتي؟ بغيتي تطلق لي انت بانستغرام عندي فيها مشكل، يعني تعذر عليا باش نتصل بالانستغرام في اللحظة هذه، فهمتوا؟ تعذر عليا باش نتكونيكتا بالانستغرام، donc ماشي مشكل. دابا غنمشيو بعد ال store ديالنا، store التاجيرة هي هادي ياك، ال dashboard ديالها، نمشيو للمنتوجات. ديك المنتوج خلينا نكونو زدناه لل store ديالنا، فهمت؟ لما غادي كنزيدو من هنا، صافي. المنتج ديالك كتزيد المنتوج ديالك، هو المنتوجات اللي هنايا. بغيت المنتج جديد ياك، كتجيني جميع المنتجات. الا كان عندك منتج في ال store مثلا سباقي زدتو لل store، donc نمشي جميع المنتجات. شوف المنتج ديالي اللي جبتو فين هو هذا، ها هو. نمشي هنا تحرير المنتج، شوف هذا كيفاش كيبان في ال store بعدا. ها هو منتجنا كيف كيبان في ال store. باقي ان شاء الله غندير لكم شي فيديوهات خاصين بعد اليوكان، بعد ماتش اليوكان، كيفاش تقيد هادشي ديال الاشتراك ديالك معاهم، كيفاش تقيد في المنتوجات، باقي ان شاء الله. donc غنرجع لهداك ديالي تحرير المنتج. كاين القلم ضروري كنت باش ندير lien هذا المنتج. donc المنتج ال lien ديالو هو، المهم ها السمية المنتج فين هي، copie هادي باش هادي علاش غنكوبيوها، باش غنمشيو ChatGPT يعطينا عليها شي الناس ديالها مثلا ال ad copy، صافي. ملي copier ولا ملي contrôle C، نمشيو ChatGPT كتبو ديك السمية contrôle V. يعني اخوان ChatGPT راه مهم، يعني غادي يعاونوك بزاف د الحوايج ان شاء الله. donc الاخوان هيا ها هو عطانا هذا المنتج هذا اللي صيفطنا له دابا، هذا الوصف ديالو كلشي ديالو الثمن ديالو اي حاجة ديالو كيعطينا في شنو بلاصة اللي كيتباع فيهم، فهمتي؟ هو كيتباع مثلا في امازون ب 53 $، يوبا موقع اوروبي كيشحال المغرب، يعني جميع الملاحظات ديالو كاين هنايا. انا غنقول له هنايا بغيت ad copy ديالو، OK، كتب له بالدارجة اي حاجة شنو غيجاوبك على ChatGPT، بغيت هاد ad copy. ها هو ال ad copy الاخوان، ها هو ال ad copy واجد ناضي، OK. ها هي باغي تبيض اسنانك بلا ما تمشي عند الطبيب، بغيتي ابتسامة كتزيد الثقة، جرب. المهم هذا واحد ال ad copy اللي هو مزيون، OK. ما عجبكش كتقول له زيدني اخر مثلا، مثال ثاني. اكيد خويا واحد اخر، ها هو سنانك السفرين تحسن ضحكه راه بحال بسيط، يعني اي حاجة غيعطي لك هذا، يعني اي ad copy بغيتها كيما بغيتها غيعطيها لك، صافي. هذا الاخر ما صلحش، قال كاين في امازون، حنا ما بغيناش في امازون، حنا بغينا نبيعو حنا. اذا غنشوف الاولاني، شوف الاولاني هذا متوفر في الامازون، قولوا ما بغيتاش. اذا غادي نكوبي من هنا، OK، من هنا contrôle C، نرجع ل Ads Manager ديالي. هاديك قلنا الصفحة ديالنا، page ديالنا غنخليوها في فيسبوك. ضروري هنايا كتختار ال page اللي قلنا اللي غتطلق بها الإعلان. عندي ال page هادي، هذا المشكل ال message الأحمر اللي طلع لي عنده مشكل في انستغرام، يعني ما يطلعليش على انستغرام حاليا. نتوما أول مرة غيكون عندكم عادي إن شاء الله وتخدموا direct. Create ad، هنايا باش نكريو ال ad ديالنا نخليها create ad، هنايا نخليها manual upload. زيد تحت format شنو بغينا نتيليشارجيو، واش الصورة ولا فيديو، خليونا في الصورة ولا فيديو. هادي كاينة flexible، كاينة carrousel، carrousel هي فيها مثلا بزاف د التصاور كيدوزو مورا بعضهم، تفهمنا. المهم destination الموقع ديالنا، هنايا العنوان، هنايا نمشي الموقع، هنايا ال lien ديال المنتوج فين غيمشيو الناس، ملي غيمشيو فين غيمشيو. OK donc هنايا غنرجع لل store ديالي، store ديالي هنايا هذا هو ال lien ديال المنتوج، فهمتي؟ ال lien ديال المنتوج ديالي هو هذا. كنعملو copier، contrôle C، نرجع لل Ads Manager. Contrôle V. OK ها هو المنتوج ديالي، انا درت الصفحة ديال المنتوج صافي. ها هو طلع لي هنايا ال page ديالي، طلع لي كلشي. ها هو ال store ديالي باين هنايا، كلشي باين. D'accord هنايا نقول واش بغيتي المكالمات ولا بغيتي بالواتساب ولا شي حاجة، بلاش كان عندك الواتساب بغيت كضيفو هنايا، ساهل ماشي شي حاجة هي صعيبة. OK هنايا البيكسل ديالي كيطلع لك هنا. OK هنايا نشوف ال creative ديالنا، ال creative ديالنا نتيليشارجيو فيديو مثلا، عندنا فيديو نعملو فيديو. سيمو فيديو صافي. Next هنا فيديو كنسبق نتيليشارجيتو واقيلا. واتساب فيديو، ها هو الفيديو ديالنا انا كنسبق نتيليشارجيتو، فهمتو؟ باش ما نتعطلش لكم في هاد الفيديو. نتيليشارجي بغيتي تابلودي كتجي هنا كتعملو upload direct upload، وكيعطيك البيرو وكتيليشارجي عادي. انا غير باش نختصر يعني تيليشارجيتو قبل ما نطلق التصوير. كنجي هنا كنعمل next، هادو ما كنعملهم recommander واش بغيتي يبان بحال الشكل هادو هما مثلا. هنا يعني كيبدل لك ال size ديال الفيديو، فهمتي؟ دابا هنايا كيجي هنايا كيجي في غيبان لك هنايا الخوا وهنا الخوا، هنايا نعملو recommander، فهمتي؟ باش هو كيعاود راسو، فهمنا؟ هادي هي معاود راسها هنايا original. Donc جا next، هنايا غنمشيو لل ad copy. هنايا ال ad copy ديالنا، ad copy primary text ad copy. واخا هنايا غنمشيو نرجعو ل ChatGPT ديالنا. حسب هادي ياك. Contrôle C. Contrôle V. صافي ها هو ال copie ديالنا هنايا. هادي بغيتي تزيد شي حاجة زيدها، بغيتي ماشي مشكل. هنايا باش نقولو مثلا get shopping ولا play game، هنايا تقولو shop now مثلا، اشتري الآن. هنايا تسجل إذا كان عندك مثلا شي formation ولا شي حاجة، هنايا نقولو اشتري الآن. OK، هنا يمكن لك مثلا نقولو الكمية محدودة مثلا ولا شي حاجة، فهمتي؟ ولا باقي خمسة، باقي غير خمسة بياسات مثلا، هادشي هاديك الطات كتبان هنايا. تفهمنا الإخوان؟ هادشي اللي كاين شفنا، ومن بعد next. المواقع كيفاش كيبان هنا، كيبان مثلا في story كيفاش كيبان، هنا كيعطيك المنصات اللي كيبان فيهم، فهمتي؟ صافي تكملو done. شفنا صافي ها هو الاعلان ديالنا الخوت كيفاش كيبان في انستغرام، كيفاش غيبان لكم في انستغرام، كيفاش غيبان لكم في فيسبوك. الفيديو كيتحرك وكلشي هذا مكان اخوان. صافي publish. صافي هكذا هنا كتكون سالينا. صافي publish، هيا كي vérifier والسلام. ساعة المكانة زوج الساعات خاص الإعلان ديالك خدام وكيجيب نتائج إن شاء الله. صافي vérifier قالك كلشي مزيان. صافي publish. صافي دوك الإعلان ديالنا مشى. ايوا هذه كانت هي اول حمله اعلان ديال البيع ان شاء الله باش تبيع المنتوج ديالك. ساهله، غير خاصك شوية التركيز وفتح دماغك شوية وفهمتي، والصبر، اي حاجة بالصبر. واذا وصلتي لهنا partager مع صحابك باش حتى هما يستافدوا. اللي باغي فيهم يخدم ال e-commerce ولا شي حاجة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة. شكرا على الانتظار.